المنتخب الوطني. ما تابعناه لا يعد أن يكون سوى غصن دابل من شجرة تحتضر، وما خفي كان أعظم. قليل من المزايا كثير من الفشل في تدبير مرحلة لا تتحمل مزيدا من الأخطاء. صدقي الأخصائي في تحليل المباريات شخص مباراة ودية جاءت لملء الفراغ. حسن بنبيشة ربط جسر التواصل مع اللاعبين قبل المباراة ب 48 ساعة في غياب جامعات تحفظ ماء وجه النخبة التي يعقد عليها المغاربة أمالا عريضة للظفر بالكأس الإفريقية، والحصيلة أشبه بالسيمفونية التي لا تطاق، أبطالها من ورق في مهب الريح. ماشي دفاع كيضغط، ما عندوش مسألة المبدأ ديال الضغط، ما عندوش مسألة ديال كتسمى لونتيسيباسيون باش يسبق الكرة، وما عندوش مسألة ديال تقليص المساحات ما بينه وما بين مثلا خط الوسط. العدد متساوي، كيكونوا مثلا جوج ضد جوج كيتغلبوا علينا، وبعض الخطرات حتى كنكونوا حنا اكثر منهم وكيتغلبوا علينا، كيديو لنا كره وكيمشيو. هنا غادي نشوفوا هذه المساله في هذه الحاله هذه. هنا هما غيديو كره وغادي يمشيو وغادي يقلبوا، غيعاودوا يبنيو الهجوم من اليمين. لا المدافعين كيخرجوا باش كما قلنا يقلصوا لهم المساحات ولا يقلصوا لهم الوقت ديال التفكير، ولا اللاعبين ديال وسط الميدان كيساندوا الدفاع باش يديروا مثلا تفوق عددي في الرواق ويعاودوا ياخذوا كره ويبنيوا هجوم جديد. النهج اللي كانوا نهج المنتخب المغربي هو الهجوم على طريق تعرابس من جهه اليسار، كانوا نساو جهه اليمين. كاين مشكل هنايا لان في الدار باش يساعدوا ماشي مدافع ايسر، خط وسط الميدان ما كيحلش خطوط التمرير باش يمرر الى كان ملي كيجي ياخذ الكره في منطقه الدفاع. كيلعبوا لاعب افقي لا في الدفاع ولا في وسط الميدان كيف كنشوفوا هنايا، ولكن غير حيت ما كيلقاوش ما كيلقاوش منين يتقدموا باش يزيدوا لقدام. وكانت حاجه ناقصاهم هو شي لاعب اللي يلعب كما كيقولوا ما بين الخطوط، ما بين خط الوسط وما بين خط الهجوم. هذا اللاعب من الخاصيات ديالو كيكون عنده لو شونجمون دو ريتم. اول خطا غيوقع في الهدف هو ديال براده. هنا كما كتشوفوا تمريره افقيه، هذا الشيء اللي كينهيو عليه اكثريه المدربين، التمريرات الافقيه. علاش؟ الا كان الخصم كيلعب على المرتدات شفتي كتحاول شفتي ما تلعبش ما يكونوش هاد التمريرات الافقيه، لان كتكون فيهم كما كيسميو لانترسيبتاسيون والكونتر اتاك. هنايا حداه كان عنده جوج الخطوط ديال التمرير ديال الزملاء القرب وفضل يمرر لتعرض. هذا الخطا الاول. الخطا الثاني كيجي من تعرض، ما كيحاولش يضغط هنا على المدافع، كيحاول ولكن ملي مشى صافي وقف. الخطا الثالث ديال العدوى كيجي ولكن ما كيدخلش على المدافع باش ياخذ ليه كره، كيخليه يمرر بخاطره في الدال، كيزلق على الكره كتمشي ليه، كيجي ايفونا كيستلمها و بدون اي شرح كيدخل ما بين ثلاثه المدافعين وكيسجل. مباراة ودية أثبتت بما لا يدع مجال للشك أن المراهنة على منتخب قوي بكأس إفريقيا يبدو أقرب للخيال من الواقع، تعاقب عشرات المدربين على تدريبه وتهافت المئات من اللاعبين لحمل قميصه أفقده الهوية وخلق تركيبة غريبة لا ترقى لأن تصنع منتخبا مهب الجانب.
Écoutez, c'est vrai que c'est difficile, on traverse un moment très critique. Mais aujourd'hui, je pense qu'on arrive à un stade où il ne faut plus parler des problèmes, je pense qu'il faut tous se poser, tous s'unir et Inch'Allah, commencer à construire quelque chose de très positif pour l'avenir du football marocain, pour le Montakhab et surtout pour le Chab. Le Chab en ce moment, الناس تيدخلوا الخدمه ديالهم كاعيين وداك الشيء دونك tout ça il faut mettre un terme. Il faut mettre un terme à tous les conflits entre les gens, entre les joueurs et entraîneurs. Inch'Allah, Inch'Allah, vraiment de voir quelque chose de positif enfin dans le football marocain. ما يمكنش اننا راه حنا المغرب واننا نكونوا في هذه الوضعيه فتنظن دخلنا في صراعات كبيره وما عرفتش انا هذه الوضعيه هذه كيف وصلنا ليها فتنظن ان التاريخ الكروي ديالنا ما تسمح لناش اننا نكونوا في هذه الوضعيه خصوصا اننا على ابواب كاس افريقيا فما عرفتش انا واش المسؤولين ما عرفوش بلا كاس افريقيا راه كاين في السنه المقبله راه ما عندناش واحد الوقت كبير باش نحضروا لهذا الحدث هذا خصوصا تنعرفوا اننا لضات فيفا انهم قلال وديجا ما عندناش واحد الفريق في المستوى. الشك بدأ يدب في النفوس والأعصاب لم تعد تتحمل مزيدا من الأوجاع. عاد اللاعبون إلى ديارهم آمنين وانتهت مهمة بن عبيشة قبل أن تبدأ، والخاسر الأكبر جمهور مغلوب على أمره أيقن بأن من استأمنهم على تدبير شؤون المنتخب أخلفوا الميعاد. On est arrivé à un stade, on ne peut pas aller plus bas. Donc, est-ce qu'il y a des gens positifs pour construire quelque chose pour l'avenir, c'est tout. Après, mettre des gens, sans critiquer les gens qui sont passés avant, parce que la critique est donnée à tout le monde. C'est très facile de donner de la critique, mais avant de critiquer, il faut donner des arguments, il faut donner des choses positives. Aujourd'hui, il n'y a personne qui s'oppose de se dire on se réunit pour le Maroc, parce que ce qu'on défend aussi aujourd'hui, c'est notre drapeau, c'est notre nation. Donc si on n'est pas unis pour la défendre et être positif, ça ne sert à plus rien, donc il vaut mieux tout arrêter. حديث مصطفى حجي يحمل كثيرا من الحكمة، كيف لا وهو الذي يحظى باحترام الشارع رفقة عدد من الأسماء التي استحقت لقب الأسد المغلوب على أمره اليوم. هل من المعقول أن نقنع الجماهير المغربية بأن النخبة قد تنبعث من رمادها لتنافس على كأس إفريقيا بعد 10 أشهر من اليوم؟ On a à quelques mois d'une grosse compétition que tout le public marocain, que tout le Maroc attend. Donc aujourd'hui, c'est à nous de tout réunir pour construire quelque chose sur du long terme et être comme je vous ai dit, parce que je vois pas, en ce moment, je vois pas de solidarité entre personnes. Donc ce serait un petit peu enfin trouver l'espoir de trouver des gens qui sont compétitifs, qui aiment. Encore une fédération, un entraîneur pour l'équipe nationale. Ouais, Inch'Allah, خصوصا نوقفوا هذا الشيء ديال الصداع باسكو وصلنا c'est trop bas, tout ça est médiocre, tout ça c'est pas notre problème aujourd'hui. Les conflits c'est pas les problèmes, ça résoudra pas les problèmes et ça engrange encore d'autres problèmes. تنظن ان التحضير كان يبدا هذه واحد العامين هذه باش يبدا التحضير باش نكونوا في يوم الحدث نكونوا في المستوى. تنظن ان الا شفنا فرق كبيره بحال الفريق البرازيلي اللي عنده كاس العالم، تنظن ان هذا الفريق في هذه واحد سنتين ولا 3 سنوات هو تيحضر تيقوم مباريات حبيه كبيره. تنبقى كأي مغربي تنتمنى الله اننا في كاس افريقيا نكونوا في الموعد ونعطيو لهذا الشعب هذا واحد الفرحه اللي تيستحقها واللي غابت عليه شحال هذه. هيرفي رونار، لويس فرنانديز، تراباتوني، تروسيه هي أسماء يسعى البعض لتسويقها ولو أن الجامعة لم تنتخب بعد. يرى البعض أنها تحمل العصا السحرية التي قد تقلب حال المنتخب رأسا على عقب. الأمر لا يعدو أن يكون سوى امتداد للأخطاء التي جرت علينا الانتكاسات والهزائم في زمن الاندحار المتواصل. On a une équipe, je sais qu'on a des joueurs, mais aujourd'hui à ces joueurs il faut des gens qui vont écouter, il faut des gens qui vont les motiver pour tirer le maximum de ces joueurs. Donc Inch'Allah, il faut être optimiste, je suis quelqu'un de très optimiste. Au fond,
بحال قلت لك سي الشعب اللي تاكل فيه العصا. واخا هذا الشيء كامل سي البنادم اللي تيخدم تيمشي الخدمه ديالو هو اللي تيتعذب وتيفكر هذا الشيء. مي لي زوتر qui sont au-dessus زعما sans les critiquer sans le il faut qu'on pense aussi الشعب والناس اللي تيخدموا وتيدابزوا وتيفكروا الكره تتفرحهم. هذا الشيء كامل خصو يوقف وان شاء الله باش نبداو نبنيو شي حاجه في القدام ان شاء الله. يجب أن تسند الأمور إلى أهلها كخطوة أولى، وبعدها يمكن التخطيط للمستقبل بهدوء. نجوم الأمس حان الوقت لكي يشمروا عن سواعدهم من أجل إحياء الأمل في منتخب عليل رغم رغبة البعض في الإساءة لهم لكي تخلو الساحة لمن يوصفون بالغرباء. Non, Nordine, c'est un ami, c'est quelqu'un. J'étais encore assis avec lui aujourd'hui, je suis في الدار البيضاء، جلست مع نوردين شربنا قهوة وجلسنا كانت العائلة ديالي هنا. ونوردين سي ان فخير، سي اللي كان عندي شي حاجة باش نقولها نوردين نقولها نوردين في وجهه. نوردين دوزت معاه شحال من عام ولعبنا بحال خويا. ولا داك انا اللي قلت زعما انا نوردين ما عرفتش الغول ديالو في ليكيب ناسيونال و سا مانتيريس با سي با مون انتيري دو le critiquer et c'est pas mon intérêt de savoir ce qu'il fait ou ce qu'il apporte en équipe nationale ou ce qui c'est pas moi c'est un Nordine c'est un ami je passe des moments avec lui au contraire Nordine il est dans l'équipe nationale نتمناو نشوفوا شي ناس اخرين بحال نوردين باش يعاونوا المنتخب باش يعاونوا الكره المغربيه. صدقي يواصل مهمته في تحليل المباريات، والمنتخب في أمس الحاجة إلى الاستقرار والتحضير في هدوء لمونديال إفريقيا بعد شهور بالمغرب. مارسيلو بيلسا فاش جا الاتليتيكو دو بيلباو شاف 84 مقابله ديال الفريق جوج مرات، كل مقابله جوج مرات. علاش؟ هادشي باش يجبد الخاصيات ديال اللاعبين. مدرب يكون كفء يعرف الخاصيات ديال اللاعبين فهمتي ويبني عليهم الفكره اللي غادي يستوعب، لان كاين جوج الحوايج اللي كينجحوا المدرب وباش يكون مدرب في مستوى خصو يكون يفهم اللعب كيفاش لو جو كما كيقولوا اللاعب ماشي بحال ان سبيكتاتور فهمتي خصو يكون يفهم كتقني يكون يفهم اللعب ويكون يفهم في خاصيات اللاعبين. جينتشالر بيغلي تكون تاع سكور 0. هدف محسن يجور لم يمنع الإقصاء عن الرجاء أمام حورية الغيني. وتأهيل الفريق الغيني للدور القادم من أفريقيا الإفريقية وإقصاء فريق. عادل تعرب سعيد بلعبه للميلان العريق رغم الخروج من دوري أبطال أوروبا. C'était une chance de ma vie quand on m'a dit que l'AC Milan était intéressé par moi. Donc après maintenant quand je suis arrivé là-bas, c'est vrai que c'est un grand club, l'organisation elle est exceptionnelle, les gens sont bien, on m'a très bien accueilli avec un grand coach qui est Clarence Seedorf qui a joué pendant 22 ans, il a tout gagné et on apprend beaucoup avec des joueurs comme ça, avec des joueurs sur le terrain comme Kaka, Robinho. Ils ont tout gagné aussi en tant que joueurs, donc, mais pour moi la chose la plus importante c'est d'apprendre d'eux comment ils se comportent. Un mec comme Kaka c'est la grande classe, il a tout gagné, c'est un mec simple, il est là, il a disponible tout le monde, il est gentil, il accueille tout le monde bien et je pense que j'ai beaucoup à apprendre dans la Milan. استقبلها بشكل ممتاز وكرة ممرة جول جول أول جول أول جول أول جول أول جول. يوسف القديوي يتألق مع الخريطيات، المنتصر على معدر بمدربه المغربي محمد سهيل. هي البداية، يضع الكرة في المرمى وبالتالي في 19 دقيقة فقط من خلال لقاء الشوط الأول الخريطيات يتقدم بالهدف الأول، والهدف الأول أتى من الهداف الكبير جيسي جون. لكن لاحظ معي يا سلام على التمريرة، أنت وضميرك وحكم ضميرك يا جيسي جون. حاضر مع المنتخب سلمان. أيوب نناح يقود الدفاع الحسن الجديدي لتجاوز غامتيلا الغامبي.
عبد الرزاق حمد الله يلعب مباراته الأولى بقميص غوانغزو ريفيا بالدوري الصيني. حمزة بودلال ومجيد الجيلاني يقودان أولمبيك خريبكا لهزم الوداد الفاسي. زكريا البيض يسجل هدفه الأول بقميص فيتيس أرنهايم في الدوري الهولندي أمام بريدا. عبد الرحمن الحواصلي ينقذ النادي القنيطري من الخسارة أمام الكوكب المراكشي. بلال باسيكوغلو من أم مغربية وأب تركية سجل لهرينفين بالدوري الهولندي. المهدي كارسيلا يواصل تألقه ويقود ستوندار لهزم مالين. De grote stier de bal. En er is flink wat ontlading bij.